كانت مصر واحدة من أكبر الحضارات والأكثر جاذبية في العالم القديم، والتي لا تزال تسحرنا إلى حد كبير حتى يومنا هذا. امتد مجتمعهم إلى ما قبل التاريخ، وجلب لنا الأهرامات وأبو الهول والمومياوات وبالطبع الفراعنة. مع مثل هذا التاريخ الطويل، من الواضح أنه كان هناك الكثير من الفراعنة الذين لعبوا أهم الأدوار في تطور مصر القديمة. واليوم في هذا الفيديو سنشاهد معا أهم فراعنة مصر القديمة. 10. نرمر ومينا. ليس من المستغرب أن نبدأ هذه القائمة مع الفرعون الأول لمصر القديمة، الحاكم الذي وحد أراضي مصر العليا والسفلى وأسس الأسرة الأولى منذ أكثر من 5000 عام. ومع ذلك لا تزال هويته موضع نقاش بين العلماء. في الأساس لدينا اسمان لنتعامل معه، نرمر ومينا، وهناك دليل يحدد كل رجل على أنه الفرعون الأول، على الرغم من أن الكثير منها يبدو لصالح نرمر. لوحة نرمر على سبيل المثال هي مثال قوي لأنها تعود إلى عصره. لا يقتصر الأمر على تحديد نرمر بالاسم فحسب، بل يظهر أيضا أنه يرتدي تيجي مصر العليا والسفلى. وهناك احتمال ثالث تمت مناقشته بين علماء المصريات ل100 عام، وهو أن نرمر ومينا كان في الواقع نفس الشخص، وهو أمر لن يكون مستبعدا تماما لأن الفراعنة لديهم أسماء متعددة. مهما كان اسمه فإن ما فعله هو المهم، حيث أنشأ الفرعون الأول مملكة جديدة والتي ستستمر في الحصول على مكان فريد لا يمكن إنكاره في التاريخ القديم. 9. زوسر. من الواضح أن أحد أول الأشياء التي تتبادر إلى أذهان الناس عند التفكير في المصريين هي الأهرامات، ومع ذلك كان بناء هذه الأعاجيب القديمة عملية طويلة، حيث لم يبدأ المصريون بالأهرامات فورا، فلم يكن لديهم المعرفة لبناء هذه الهياكل المعقدة، ولم يكن لديهم أي اهتمام لأن الحياة الأخرى للفرعون لم تكن جزءا لا يتجزأ من ثقافتهم، على الأقل ليس بعد. تم دفن الفراعنة الأوائل في مقابر أساسية تتكون فقط من عدد قليل من الغرف المحفورة في الأرض ومبطنة بالطوب اللبن. كان لبعضهم مصطبة، وهي عبارة عن قبر له سقف مستطيل. وخلال الأسرة الثانية أصبحت مقابر المعرض أكثر شيوعا، على الرغم من أن بعض قبورهم لا تزال غير مكتشفة حتى يومنا هذا. ثم جاء زوسر أول فرعون من الأسرة الثالثة، ومن الواضح أنه كان يتمتع بحكم طويل قاد خلاله العديد من الحملات العسكرية الناجحة وأمن الموارد الثمينة لمملكته. ومع ذلك فإن الشيء الوحيد الذي نتذكره هو قبره في مقبرة سقارة، وهو ليس فقط الهرم الأول في مصر ولكن أيضا أقدم هيكل حجري باق. يعود الفضل في هذا الابتكار عادة إلى المهندس المعماري الملكي لزوسر أموحتب، نظرا لأنه أراد إنشاء شيء أعظم من أي شيء سبق رؤيته. فقد بدأ بمصطبة تقليدية، ثم وضع مصطبة أخرى أصغر فوقها، ثم أخرى فوق ذلك، وأخرى فوقها، وهكذا حتى الهرم المدرج كما أصبح معروفا. ولحسن الحظ بالنسبة لنا قام أيضا ببناء من الحجر الجيري المقطوع بدلا من الطوب الطيني، لذلك فهو باق حتى اليوم بعد ما يقرب من 5000 عام. 8. خوفو. عند الحديث عن الأهرامات يجب أن نذكر خوفو، الفرعون الذي كان مسؤولا عن أكبر هرم في مصر، أحد عجائب الدنيا السبع في العالم القديم. ربما تكون الأسرة الثالثة قد بدأت في اتجاه بناء الأهرامات لتكون بمثابة مقابر ملكية للفراعنة، لكن الأسرة الرابعة هي التي أتقنتها. كان هذا العصر الذهبي لمصر القديمة، وهو العصر الذي سمح للفراعنة بإنفاق كميات هائلة من الموارد
الموارد والعمل من أجل بناء مقابرهم الملكية. أعطانا هذا هضبة الجيزة التي تقع اليوم خارج مدينة القاهرة، حيث لا تزال 3 أهرامات عملاقة ترتفع في تحدي لطبيعة البشرية سريعة الزوال، مصحوبة بعقوبة قديمة أخرى معروفة وهي أبو الهول العظيم، بالإضافة إلى عدد قليل من الأهرامات الفرعية الأصغر. الأهرام تنتمي إلى خوفو، بالإضافة إلى 2 آخرين من فراعنة الأسرة الرابعة الذين جاءوا بعد خفرع ومنقرع، والذين حصلوا على إشارات مشرفة في هذه القائمة. لا يعرف الكثير عن خوفو خارج هرمه، لكن هذا العمل الفذ وحده كان كافيا لتأمين مكانه في التاريخ. 7. منتحتب الثاني. على الرغم من أن عصر الفراعنة معروف بطول عمره، إلا أنه كاد ينتهي إن لم يكن لمنحتب الثاني وجودا، ولهذا السبب ينتمي إلى هذه القائمة، على الرغم من أن اسمه قد لا يكون مألوفا لكثير من الناس. مع نهاية الأسرة السادسة جاءت نهاية ما يسمى بالمملكة القديمة في مصر حوالي عام 2200 قبل الميلاد. تبع ذلك فترة 125 عاما مليئة بالصراع والفوضى، عرفت بالفترة الانتقالية الأولى. خلال هذا الوقت لم تعد مصر موحدة، فقد حكم الفراعنة في صعيد مصر من طيبة، بينما أقام أولئك في مصر السفلى مقرا جديدا للسلطة في هيراكليوبلس. ظاهريا تم تضمين 4 سلالات ونصف في الفترة الانتقالية الأولى، لكن حكام هذه السلالات غير معروفين تماما لنا تقريبا. كان للكثير منهم فترات قصيرة مدتها 2 سنين فقط، واليوم لا نعرفهم إلا كأسماء في قائمة الملوك ولا شيء آخر. يعرف منحتب الثاني بأنه الفرعون السادس من الأسرة 11 التي حكمت صعيد مصر بالتزامن مع الأسرة 10 التي حكمت الوجه البحري. في العام 14 من حكمه شن حملة عسكرية ضد الوجه البحري، ودفع ببطء ولكن بثبات قوات العدو إلى الشمال أكثر. مات الفرعون المعارض من الأسرة 10 ميريكار في هذا الوقت تقريبا، مما جعل من السهل على منحتب التقدم. وفي النهاية قهر هيراكليوبلس وأعاد توحيد مصر. أصبح منحتب الثاني أول فرعون في العصر الذهبي الجديد المعروف باسم الدولة الوسطى، وفي النقوش اللاحقة تمت الإشارة إليه على أنه المؤسس الثاني لمصر. 6. حتشبسوت. بعد عصر الدولة الوسطى جاءت فترة أخرى من عدم الاستقرار، سميت كما هو متوقع بالفترة الانتقالية الثانية. تم تقسيم مصر مرة أخرى، ولكن هذه المرة فقد جزءا كبيرا منها لقوة أجنبية وهم الهكسوس، الذين احتلوا معظم مصر وشكلوا الأسرة 15. في هذه الأثناء احتفظ الفراعنة الأصليون بالسيطرة على طيبة والمنطقة المحيطة بها فقط، وحكمت الأسرة 16 و17 هذه الأرض بالتزامن مع الهكسوس. هذه المرة لم يكن فرعونا واحدا هو الذي أعاد مصر إلى مجدها السابق، بل صراعا طويل الأمد امتد إلى عدة فترات، وبلغت ذروتها مع أحمس الأول الذي هزم الهكسوس بشكل دائم ووحد مصر مرة أخرى، وأطلق العصر الذهبي الثالث والأخير المعروف باسم المملكة الحديثة. لقد كان أول فرعون من الأسرة 18 وهي سلالة حاكمة مهمة، لكن ما الذي جعل حتشبسوت هذا الفرعون مميزا؟ الحقيقة أنه كانت حتشبسوت امرأة. ليس هذا فقط، تعتبر هي أول امرأة عظيمة في التاريخ تم إبلاغنا بها. في البداية حكمت حتشبسوت كوصية على ابن ربيبها الصغير تحتمس الثالث، لكنها لم تتنازل عن السلطة عندما بلغ سن الرشد، وبدلا من ذلك نصبت نفسها فرعونا في حد ذاتها. لماذا وكيف فعلت هذا لا يزال موضع نقاش. يعتقد البعض أنه كان مجرد شهوة للسلطة، بينما يعتقد البعض الآخر أن حتشبسوت فعلت ذلك لحماية ربيبها من فرض
فرد آخر من العائلة يتنافس على العرش. كان حكم حتشبسوت طويلا ومثمرا، تاركا وراءه امبراطورية غنية وقوية وسعت حتمس الثالث إلى أكبر حجم لها على الإطلاق. ولم تكن هي أول أنثى فرعون، فقد جاءت قبلها امرأة واحدة على الأقل، وربما امرأتان أخريان، بالإضافة إلى أخريات كن وصيات على العرش. لكن حتشبسوت كانت بلا شك أقوى امرأة حكمت مصر القديمة. 5. إخناتون. حكم إخناتون في البداية باسم آمنحتب الرابع، ويذكر بأنه رفض العديد من التقاليد الدينية السائدة في وقتها، فقد تخلص من جميع الآلهة القديمة وأدخل ديانة توحيدية جديدة والتي ركزت على عبادة أتون قرص الشمس. في الوقت نفسه قرر الفرعون أنه بحاجة إلى مدينة جديدة لتكون عاصمته، لذلك أسس اختتن، والتي أصبحت فيما بعد تعرف باسم العمارنة. كان إخناتون مهووسا بالآتينية على حساب جميع جوانب حكمه الأخرى، فقد كانت السنوات التي قضاها فرعون موثقة بشكل سيء، لذلك نحن غير متأكدين من موت وخلافته، لكننا نعلم أن الآتينية ماتت معه. بعد رحيل إخناتون عكس المصريون بسرعة جميع سياساته وعادوا إلى الأساليب القديمة حتى تخلوا عن مدينته الجديدة بعد 20 عاما فقط من الاحتلال. لقد كان هذا جيدا بالنسبة لنا، لأنه بخلاف ذلك ربما لم نكن نعرف عنه أبدا. بعد وفاته تم هدم معابده وإزالة اسمه من النقوش في محاولة لمحو إخناتون من التاريخ، واستمر العمل لمدة 3300 عام حتى تم التنقيب عن آثار تل العمارنة خلال القرن 19. 4. توت عنخ آمون. يعتبر توت عنخ آمون أشهر فرعون في التاريخ. لقد كان نجل إخناتون وتولى العرش عندما كان عمره 8 أو 9 سنوات فقط، ولأن المصريين رفضوا بشدة الآتينية أمضى توت عنخ آمون الجزء الأول من حكمه في عكس السياسات التي وضعها والده. أصبحت طيبة العاصمة مرة أخرى، وتم تعبد الآلهة القديمة مرة أخرى. ثم نأى الملك الصبي بنفسه على والده ووصفه بالزندقة الذي لا يستحق أن يذكر، ومن غير المحتمل أن يكون لتوت عنخ آمون نفسه أي رأي حقيقي في هذه المسألة. وعلى الرغم من أنه كان فرعونا إلا أنه كان لا يزال طفلا، واتخذت معظم القرارات من قبل مستشاريه المقربين. توفي توت عنخ آمون عندما كان يبلغ من العمر 17 عاما بعد فترة حكم غير مهمة إلى حد ما، لكن كل شهرته تحققت بعد وفاته ب3300 عاما تقريبا. في نوفمبر 1922 اكتشف هوارد كارتر قبر الملك توت عنخ آمون في وادي الملوك، فقد تم العثور على مقابر الفراعنة من قبل، لكن لم يكن أي منها مثل هذا تماما، كانت سليمة تقريبا، وتم انتشال أكثر من 5000 عنصر من المقبرة، بما في ذلك القناع الذهبي الأيقوني لتوت عنخ آمون، والتابوت الحجري السليم ومومياؤه، وخنجر مصنوع من النزك، وزوج من الأبواق، وغيرها من الكنوز التي لا تقدر بثمن. 3. رمسيس الثاني. يعتبر رمسيس الثاني أعظم فرعون في التاريخ المصري. كان لديه فترة حكم طويلة بشكل لا يصدق، حيث كان يحكم حتى في أوائل التسعينيات من عمره، وهو أب لحوالي 100 طفل. ربما كان أكثر بنائي مصر القديمة إنتاجا، لكنه كان أيضا أحد أنجح قاداته العسكريين. بعد أكثر من 6 عقود على العرش، يمكن القول أنه أوصل حضارته إلى ذروة قوتها، وحتى اليوم لا تزال بقايا عهده العظيم منتشرة في جميع أنحاء مصر. أصبح رمسيس فرعونا بعد عهد والده سيتي الأول الذي كان أيضا حاكما ناجحا، وقد ترك وراءه مملكة غنية مما سمح لابنه بالارتقاء بها إلى آفاق جديدة. بدأ رمسيس بتكليف عدد كبير من مشاريع البناء، المعابد الدينية والمعابد الجنائزية والآثار، والكثير من التماثيل العملاقة
نفسه. بعد ذلك شرع الفرعون في سلسلة من الحملات العسكرية ضد النوبيين والكنعانيين والليبيين وخصمه الحسيين، وغالبا ما يتم الترحيب بانتصاره على الحسيين في معركة قادش التي أدت إلى معاهدة سلام بين الجانبين باعتباره أعظم إنجازاته، ولكنه مهم أيضا من منظور علمي حيث لا يزال نص المعاهدة قائما وفي كليهما اللغات، وهو شيء فريد من ذلك الوقت. لكن النص هو مجرد البداية، لأن هناك العديد من العناصر الأخرى من عهده والتي لا يزال من الممكن رؤيتها حتى اليوم. هناك مجمع المعبد المعروف باسم رمسيم، والمعابد الضخمة المنحوتة في الصخر في أبو سمبل، وجميع التماثيل العملاقة للفرعون، وبالطبع مومياء رمسيس نفسه، وكلهم بمثابة تذكير بالوقت الذي حكم فيه رمسيس الثاني مصر. 2. قمبيز الثاني. بعد الدخول الذي كان يرمز إلى مصر في ذروة قوتها، لدينا من هو نقيض ذلك. لم يكن قمبيز الثاني مصريا بل كان فارسيا. غزا قمبيز مصر وأصبح أول فرعون من الأسرة 27، وحول المملكة التي كانت يوما ما قوة إلى جزء واحد فقط من إمبراطورية أكبر. ولم تتمكن مصر أبدا من الصعود إلى المرتفعات التي حققتها من قبل. في عام 525 قبل الميلاد هزم قمبيز الفرعون بسمتك الثالث في معركة بلوسيوم، مما وضع نهاية لحكم الأسرة 26. أصبحت مصر بعد ذلك جزءا من الإمبراطورية الأخمينية، واستمرت الأسرة 27 لمدة 125 عاما، وتألفت بشكل أساسي من الفراعنة الفرس، بالإضافة إلى عدد قليل من المصريين الأصليين الذين تمكنوا من التمرد لبضع سنوات. شكل حكم قمبيز الثاني نقطة تحول لمصر القديمة، وكان قد تم احتلال المملكة من قبل وحكمها من قبل الفراعنة الأجانب، لكنها نجحت دائما في قلب المد واستعادة استقلالها، وقد تمكنوا من القيام بذلك هنا أيضا، ولكن لفترة وجيزة مدتها 60 عاما فقط قبل أن يغزوهم الفرس مرة أخرى تحت قيادة ارتحشت الثالث. بعد ذلك جاء الإسكندر الأكبر، وبعد وفاته بدأ جنراله السابق بطليموس سلالة البطالمة اليونانية، وبعدهم جاء الرومان، وبذلك أنهى زمن الفراعنة. 1. كليوباترا. تعتبر الملكة كليوباترا من أشهر الحكام في التاريخ القديم، وهي على الأرجح آخر فرعون حقيقي لمصر. إلى جانب مكانتها المهمة في التاريخ، أصبحت كليوباترا مشهورة بسبب العديد من المؤامرات والشؤون التي ابتليت بها حياتها. حاربت أخيها بطليموس الثالث عشر على العرش، وأغريت يوليوس قيصر لتأمين دعمه. بعد ذلك يعتقد أنها سممت شقيقها الآخر بطليموس الرابع عشر حتى تتمكن من تسمية ابنها ليكون شريكها الجديد في الحكم. بمجرد وفاة قيصر، وجدت كليوباترا عاشقا جديدا في مارك أنتوني، وتحالفت معه في صراع على السلطة ضد أوكتافيان. لقد قتلت نفسها بمجرد هزيمة أنتوني باستخدام ثعبان سام وفقا لأسطورتها. وضع موت كليوباترا وابنها حدا لسلالة البطالمة، ثم انتقل أوكتافيان ليصبح أغسطس، وأسس الإمبراطورية الرومانية، وحول مصر إلى إحدى مقاطعاتها. من منظور تاريخي أدى هذا إلى نهاية نهائية لفترة الأسرات في مصر، وبدأ فصلا جديدا في تاريخها، وهو تاريخ مصر الرومانية. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.